من فترة والدولة ماشية بخطوات سريعة في مشروعات النقل، طرق جديدة، محاور، مترو، مواني وقطارات، وكل شوية نسمع عن أرقام كبيرة واستثمارات ضخمة وتقارير دولية بتقول إننا بنحقق تقدم. بس وسط كل ده طبيعي نسأل، هل التطوير ده فعلا حسنا بيه؟ ولا هو لمسة في حياتنا اليومية؟ ولا لسه محتاج وقت علشان يبان تأثيره؟ لما تمشي في الشارع أو تركب مواصلة أو تسافر من محافظة للتانية، هل بتقول لنفسك فعلا في فرق؟ في الفيديو ده احنا مش جايين نهاجم ولا نمجد، احنا بس هنفكر سوا ونشوف الصورة من ناحيتين، اللي اتقال رسمياً واللي الناس بتعيشه فعلياً. هنقارن بين الخطط والطموحات وبين الواقع اللي بنقابله كل يوم. يمكن فعلاً في حاجات اتغيرت، ويمكن في حاجات لسه محتاجة شغل أكتر. الهدف مش نحكم، لكن نفهم ونشوف هل مصر فعلاً ماشية في طريق ثورة نقل حقيقية، ولا الطريق محتاج خطوات تانية علشان نوصل؟ تعالوا نبدأ الحكاية من أولها ونمشي سوا على الطريق الأسفلت، ونركب القطر ونستنى المترو ونبص على المينا ونشوف هل فعلا مصر عملت ثورة في النقل ولا لسه الطريق طويل. تعال نحكي الحكاية من الأول واحدة واحدة. ركز معايا في الفيديو ده وصدقني هتنبهر. بس الأول ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان الحلقات الجاية هتكون أقوى. تميم تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنه هذول. قسما بالله اللي حيقرب لها لاشيله من فوق وش الارض. ارضي وانا حر، ولا تلومن الا انفسكم. عيب انتوا بتتعاملوا مع ناس كبار. الدولة أعلنت عن طفرة كبيرة في مشروعات الطرق والكباري، وقالت إن في خطة لإنشاء 7000 كيلومتر من الطرق الجديدة وتطوير 10000 كيلومتر من الطرق القديمة عشان يوصل إجمالي شبكة الطرق ل 30500 كيلومتر، وده غير تنفيذ 35 محور جديد على النيل وإنهاء 18 منهم بالفعل والباقي جاري تنفيذه. الرؤية كانت ربط كل مناطق مصر ببعضها من الصعيد لحد السواحل لتقليل الزحمة وتوفير الوقود وتحسين حركة التجارة. وفعلا ترتيب مصر في جودة الطرق على مستوى العالم اتحسن ووصل للمرتبة 28 بدل 118. لكن في الواقع في أسئلة بتطرح نفسها، هل الناس فعلا بقت حاسة بتحسن ولا الزحمة ما زالت موجودة؟ وهل كل الطرق الجديدة بتستخدم فعلا ولا بعضها اتعمل في مناطق مش مزدحمة أصلا؟ ممكن نلاقي إن في مناطق اتعملت فيها كباري وفعلا خفت الزحمة زي محور رود الفرج أو طريق السويس الجديد، لكن في نفس الوقت في مناطق تانية الكوبري اتعمل والزحمة اتنقلت تحته. الناس اللي عايشة في القاهرة أو الجيزة لسه بتقضي ساعات في المواصلات رغم الطفرات في البنية التحتية. وهنا بيجي السؤال، هل التوسع في الطرق لوحده كفاية ولا محتاجين كمان تنظيم مروري وتطوير ثقافة القيادة وتحسين وسائل النقل الجماعي؟ كمان لازم نبص على الصيانة. الطرق الجديدة حاليا ممتازة، لكن لو ما تعملهاش صيانة دورية بعد كام سنة بس هترجع لنفس المشاكل القديمة من حفر ومطبات وزحام. الناس مش ضد التطوير، لكن محتاجة تشوف إن الفلوس اللي اتصرفت راجع عليهم في شكل راحة وجودة حياة، ومش بس أرقام في تقارير أو صورة من الطيارة. السكك الحديدية من أقدم المرافق في مصر، وكانت سنين طويلة بتعاني من مشاكل كبيرة في الخدمة والسلامة والاعتمادية. الحكومة أعلنت عن خطة تطوير شاملة بتكلفة ضخمة، شملت تحديث الأسطول، تطوير المحطات، وتحويل الإشارات من نظام ميكانيكي لإلكتروني. اتطور أكتر من 800 مزلقان، واتجددت السكك لمسافة 1500 كيلومتر، واتعمل ورش جديدة وتدريب فنيين وسواقين بالتعاون مع جهات عسكرية. في محطات كبيرة اتفتحت زي بشتيل، والهدف تحسين تجربة الركاب خاصة في الصعيد. لكن لحد النهاردة في ناس بتشتكي من تأخر القطارات أو تعطلها، أو حتى من عدم وجود تكييف في بعض العربيات، والأسعار كمان زادت، وده بيصعب الموضوع على الناس اللي بتستخدم القطر بشكل يومي. وفي كمان خطوط مش لاقية نفس الاهتمام خاصة في المناطق البعيدة أو الريفية، واللي بيستخدموها بيمثلوا نسبة كبيرة من الركاب. الموضوع مش إن مفيش تطور، لا بالعكس، في خطوات واضحة، لكن علشان التطوير يبقى كامل لازم الناس تحس بيه في رحلتها اليومية، في المواعيد، في الأمان، في الراحة، مش بس في شكل المحطة أو لون القطر. لازم كمان نشتغل على زيادة الاعتماد على القطارات في نقل البضائع،
لأنها وسيلة أرخص وأنظف، وده ممكن يوفر على الطرق اللي بتتهالك بسبب النقل التقيل. بالتالي القطاع ماشي في طريق التحسن، لكن محتاج متابعة دقيقة وتقييم مستمر من الناس نفسها مش بس من المسؤولين. والهدف في النهاية إن القطر يكون وسيلة آمنة وسريعة ومريحة للجميع. مشروعات المترو والمونوريل بقت من العلامات البارزة في خطة الدولة لتطوير المواصلات. اتعمل خط ثالث لمترو الأنفاق، وبيتم التجهيز لخط رابع وخامس، وبدأ التشغيل التجريبي للمونوريل خصوصاً في شرق القاهرة، وكل ده تحت شعار تقليل الزحام وتقديم وسيلة نقل نظيفة وسريعة. اللي بيحصل فعلاً هو توسع ملحوظ في شبكة المترو، وتم إضافة محطات جديدة وشراء قطارات مكيفة وإنشاء ورش صيانة حديثة، وده خلى ناس كتير تعتمد على المترو في تنقلها اليومي خصوصاً في القاهرة. لكن برضه في شكاوى بتطلع، سواء من تكدس الركاب في ساعات الذروة أو من ارتفاع سعر التذكرة اللي بقى بيتحدد حسب عدد المحطات، وده بيخلي بعض الناس ترجع للميكروباص أو التوك توك في المشاوير القصيرة. أما بالنسبة للمونوريل ففكرته ممتازة على الورق وبيشتغل بالكهرباء ومناسب للبيئة، لكن ناس كتير لسه مش فاهمة هيستخدموه في إيه أو إزاي يركبوه من منطقتهم. يعني المشروع محتاج تعريف وتوعية أكتر، وكمان محتاج يبقى سعره في متناول الناس. وبرضه لازم نسأل، هل كل المحافظات خدت نفس الاهتمام ولا المشاريع دي متركزة في القاهرة الكبرى؟ في ناس في الدلتا أو الصعيد ما تعرفش حتى شكل المترو ومحتاجين يشوفوا نفس التطوير. بالتالي في شغل حقيقي، بس لازم يتوسع ويتحسن في التشغيل ويتشرح للناس أكتر. قطاع النقل البحري اتقال عنه إنه بيشهد نقلة نوعية، اتعملت أرصفة ومحطات جديدة وتم تعميق ممرات ملاحية، وده كله علشان نوصل لاستيعاب 40 مليون حاوية سنوياً. تم التعاقد مع كبرى شركات الشحن زي ميرسك وإيفر جرين، وتم تصنيف ميناء دمياط ضمن الأسرع نمواً، وبدأ ميناء الإسكندرية يتداول حاويات ترانزيت لأول مرة. الرقم اللي بيتكرر هو جذب الاستثمارات، وده حصل فعلاً. لكن السؤال، هل ده رجع علينا كتجارة محلية؟ هل أثر على أسعار السلع أو توافرها؟ هل خلى الصادرات المصرية تتحرك بشكل أسرع؟ في كمان خطة لبناء 36 سفينة لنقل 25 مليون طن سنوياً بحلول 2030. ده مشروع طموح، بس محتاجين نعرف، هل عندنا كوادر تشغيل؟ هل عندنا بنية تحتية إلكترونية ذكية تواكب الكلام ده؟ برضه مهم نسأل، الموانئ الجافة اللي بتتعمل هل فعلاً بتسرع التخليص الجمركي ولا لسه في بيروقراطية بتعرقل؟ اللي واضح إن في استثمار حقيقي في المجال، وده شيء إيجابي، بس النجاح الحقيقي هو إن ده ينعكس على السوق، على التاجر الصغير، وعلى المواطن اللي بيشتري منتج. في النهاية ما بين الأرقام والواقع اللي اتقال عن قطاع النقل في مصر مش شوية، والاستثمارات اللي اتضخت أرقامها كبيرة، وفعلاً في إنجازات ملموسة، لكن في نفس الوقت التجربة اليومية للناس هي المقياس الحقيقي لأي مشروع. الطرق، المترو، المواني، القطارات، كلها مش بس مباني أو مشاريع، دي خدمات يومية المفروض تحسن حياة الناس، والمواطن العادي عايز يشوف إن الفلوس دي خلت رحلته أسهل وأسرع وأأمن. مفيش حد ضد التطوير، بالعكس الكل بيتمنى بلد منظمة ونظيفة وسريعة، بس المطلوب هو التوازن بين الإنشاءات الجديدة والصيانة والتشغيل الفعلي، بين المظهر الخارجي والخدمة الحقيقية. وأهم حاجة نسمع للناس، لأنهم في الآخر هم المستفيد الأول، وهم اللي يقدروا يقولوا فعلاً البلد اتغيرت. بس كده. وزي ما بنقول دايماً على قناة علشان لو حد سألك، لو لسه بتتفرج لحد دلوقتي شكراً إنك كملت معانا لآخر الفيديو. لو عجبك التقرير ما تنساش اللايك والاشتراك علشان يوصلك كل جديد. نشوفك في الفيديو الجاي. سلام. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنة هذول. قسما بالله اللي هيقرب لها لأشيله من فوق وش الأرض. أرضي وأنا حر، ولا تلومن إلا أنفسكم. عيب أنتوا بتتعاملوا مع ناس كبار.